الحقيقه ما عرفتش كيفاش غادي ندير باش نوصل لكم المغرب فين غادي، ولكن قبل من ذلك كخلاصه غادي الهاويه. كي التدخل من أجل وضع رؤساء دول اللي هما تافهون وقابلون على أن يطبقوا توجيهات. نقف دقيقة صمت ترحما على شهداء وشهيدات الشعب المغربي، خاصة عامة وشهداء وشهيدات مدينة مراكش. باسم رفاقكم ورفيقاتكم في الحزب الاشتراكي الموحد بركيز المدينة والكتابة المحلية للنهج الديمقراطي بمراكش، لنا عظيم الشرف والفخر أن نستضيف اليوم بيننا هامتان سامقتان من خيرة ما أنجبت رحم المغربيات الحرائر. نبيلة منيب الأمين العام للحزب الاشتراكي الموحد، لها منا جميعا أحر التحيات وكل التقدير، خاصة وأننا نخلد هذه الأيام اليوم الأممي للمرأة. وبالمناسبة تحية عالية لكل نساء المغرب ومناضلات وعاملات وأمهات وكادحات ومثقفات. معنا أيضا العزيز الغالي الرفيق عزيز رئيس الجمعية المغربية لحقوق الإنسان وعضو اللجنة المركزية لحزب النهج الديمقراطي العمالي. لكما منا جميعا جزيل الشكر وجميل العرفان لتلبيتكما دعوة المدينة الحمراء. مساء الخير حضور الكريم. أولا أود أن أتوجه بالشكر للرفاق والرفيقات على مستوى مدينة مراكش، الرفاق والرفيقات في الحزب الاشتراكي الموحد وفي الحزب الاشتراكي العمالي للنهج الديمقراطي، وكنحييهم على هذه المبادرة الهامة لطرح نقاش يعني المغرب إلى أين على المستوى السياسي والاقتصادي والاجتماعي والبيئي وغيره من المستويات، وأيضا على المستوى الحقوقي، لنستشرف معا إمكانية وسبل النضال الذي يجب أن يستمر، لأن الزمن هو زمن المقاومة، هو زمن محاولة تجاوز التصحر يعني الإيديولوجي والنظري والفكري والتيه الاستراتيجي، لكي نستشرف معا كيف يمكن لنا أن ندافع عن الشعب وأن ندافع عن وطننا. بطبيعة الحال تحية عالية للرفيق عزيز غالي، واللي يعني اليوم كيترأس الجمعية المغربية لحقوق الإنسان اللي كتعرف واحد العدد ديال المضايقات، واللي يعني لا تسمح حيث الدولة المغربية ما سمحتش بواحد يعني باش تعطيها الوصول باش تشتغل في واحد العدد ديال الفروع، وهذا الشيء تيدخل ضمن السياسة ديال التضييق ديال النظام. حنا خبرنا الرفاق ديالنا في النهج الديمقراطي على المستوى السياسي، على المستوى الحقوقي، على مستوى النقابة الوطنية للتعليم العالي، دائما كنا نشتغل يدا في يد، ودائما كنا يعني نتقاسم التجارب ديالنا والخبرات باش نفهموا هذا النظام الى اين يسير والمغرب الى اين يسير. اليوم هذه الندوه اللي نظمتها الفروع ديال الحزب الاشتراكي الموحد وديال الحزب النهج الديمقراطي العمالي حول المغرب الى اين، لا على المستوى السياسي ولا الاقتصادي ولا الاجتماعي ولا الحقوقي. تنظن ندوه مهمه حضرها يعني واحد العدد ديال الفعاليات من مدينه مراكش، وكان هناك يعني تقديم للندوه جوانب متعدده من الازمه المركبه التي تعرفها بلادنا واللي هي مستمره، أزمة سياسية، أزمة اقتصادية، أزمة اجتماعية مع اتساع دائرة الفقر واتساع الفوارق الاجتماعية والمجالية والمناطقية، مع ارتفاع معدل البطالة،
مع ارتفاع الغلاء وتهميش ما كان يصطلح عليه بالطبقة المتوسطة. إذا كاين هناك واحد المنحى ديال التفقير ديال الشعب المغربي، واحد المنحى ديال التجهيل ديال الشعب المغربي عبر الخوصصة والتسليع ديال المدرسة العمومية والتهميش ديالها. ثم أن كل هذه الأوراش اللي مقدماها الدولة حاليا لا تلك المتعلقة بالنموذج التنموي ولا بالدولة الاجتماعية والحماية للجميع، تفتقر للمدخل الأساس اللي هو الديمقراطية. لا يمكن أن يتحقق أي شيء إلا في دولة ديمقراطية تحترم الساكنة باش تعتبرها مواطنة كاملة المواطنة، في إطار دولة فيها استقلال ونزاهة القضاء باش نكونوا كلنا متساوون أمام القضاء وكلنا قادرون على أن نصل إلى حقوقنا وأن نؤدي بالفعل واجباتنا. وكانت مناسبة باش نوقفوا على هذه الأوراش كلها اللي تلقتها الدولة من ميثاق الاستثمار والنموذج التنموي، ولكن مع كل الأسف كيبان بأن القبضة محكمة على بلادنا من قبل يعني هذا اللي سميناه المجمع الرقمي المالي الدولي، واللي هو تركع دول بحال المغرب تحت الثقل المديونية وتحت دفعها إلى خوصصة مؤسساتها ومقاولاتها العمومية. إذا ماذا تبقى من سيادتها؟ احنا وقفنا اليوم على هذا الشيء كامل باش يمكن لنا نستشرفوا المستقبل. لا يمكن، والعالم مفتوح على ربما تغيرات كبرى أبانت عنها الجائحة وهذه الحروب المفتعلة، أننا نقف موقف المتفرج. المغرب فيه مناضلات ومناضلين، فيه قوى فاعلة. هذه القوى أنا الأوان أن تتكتل في جبهات شعبية مناضلة كي نقترح البديل وكي نخلق تلك السلطة المضادة لكي نوقف نزيف الخوصصة والتبعية والتفقير والتهميش والفوارق، ونبني واحد المغرب اللي ستصان فيه الكرامة ديال الجميع. مغرب اللي المؤسسات ديال الدولة ما خصهاش تبقى مؤسسات سورية، خصها تخضع للمحاسبة، ويجب أن تكون في خدمة هذا الشعب ونهضة هذا الشعب بنسائه ورجاله وشبابه. ورغم الصعوبة كاين هناك أمل، ولكن خصنا نستمروا في توعية هذا الشعب وفي خلق الأمل وفي الاستمرار في المقاومة، مقاومة كل هذه الأخطار المحدقة ورفع كل التحديات اللي هي مطروحة أمامنا كشعب وكوطن يعني باش نحافظوا على الوحدة الترابية ديالنا، باش غدا نكونوا أقوياء، باش نبنيو مغرب كبير، باش غدا ربما نكونوا قادرين على التفاوض بواحد الشكل اللي هو جيد لرعاية مصالح شعبنا وبلادنا أمام كل القوى العالمية. وشكرا. كذلك نشكر الرفيقة منيب بالحضور والعرض ديالها. أنا في 25 دقيقة ما عرفتش كيفاش غادي ندير باش نوصل لكم المغرب فين غادي، ولكن قبل من ذلك كخلاصة غادي الهاوية غنحاول ناخذ في 3 ديال المحاور الكبرى، لأن الوضع السياسي والاقتصادي والاجتماعي، لأن العمل الحقوقي هو في حقيقة الأمر خلاصة لهذه المكونات الثلاثة. على الصعيد الدولي غادي نقول جملة واحدة تلخص النقاش أو الصراع الدولي بين على الأقل بين توجهين كبيرين، بين توجه يرى أن الأزمة العالمية يختصرها في تروازيف من كريز دو فيول فود فينانس، واتجاه آخر يختصرها كذلك في 3 حروف إن كريز إيكونوميك إيكولوجيك إيديكيتي، وكل واحد عارف راسو فين حاط راسو. الندوه ديال اليوم اللي نظمها حزب النهج الديمقراطي العمالي وكذلك اليسار الاشتراكي الموحد، في المداخله اللي قدمت طرقت فيها 3 ديال العناوين الكبرى. العنوان الاول هو الانغلاق السياسي اللي كيعرفوا المغرب منذ على الاقل 10 سنوات، وكذلك الازمه الاقتصاديه اللي كيعرفها في مجموعه ديال المجالات وخاصه في المجال الاجتماعي. فيما يتعلق بالخلاصات اللي وصلنا لها، انه لا يمكن ان يكون هناك انفراجا اقتصاديا وسياسيا في المغرب في ظل الازمه الحقوقيه، لا يمكن ان نتحدث على انفراج في ظل استمرار ظاهره الاعتقال السياسي في المغرب سواء معتقلي الريف او المدونين. كذلك لا يمكن ان نتحدث عن انفراج اقتصادي في ظل القمع اللي كتعرض له مجموعه ديال الاطارات. اذا المدخل الحقيقي امام هذه الازمات اللي كيعرفها ماشي المغرب ولكن على الصعيد الدولي لا يمكن ان يكون هناك انفراج الا في وضع حقوقي يستجيب
الحاجيات ديال الشعب المغربي. اذا لا يمكن ان نستمر في الحديث حول مجموعه ديال الوعود في ظل ان ظاهره الاعتقال السياسي وظاهره ديال القمع ديال الحريات، القمع ديال الحريه ديال التعبير، لا يمكن ان نتحدث على بلد ممكن ان يتطور وممكن ان ينجز مجموعه من المهام. بالنسبه للبرلمان انا قلتها في المداخله ديالي، هناك ازمه سياسيه في المغرب، النقاشات داخل البرلمان ضعيفه بالرغم من الملاحظات ديالنا ككل على الممارسه البرلمانيه، ولكن مع الاسف المعارضه غائبه بشكل كبير جدا على العمل. النقاشات هناك مجموعه ديال القوانين التي تمر ضد الشعب المغربي، ومع ذلك مع الاسف نلاحظ على انها تمرر. حتى النقاش ديال القانون الماليه لم يكن هناك نقاشا قويا. لا يمكن لقانون مثلا بحال قانون الاطار ديال التغطيه ديال الحمايه الاجتماعيه يتم التصويت عليه ب 50 و40 برلماني، قانون اللي غادي يحكم الشعب المغربي لسنوات القادمه. ولكن مع الاسف الضعف ديال المعارضه، لان نعلم الجميع انه الاهم ليس فقط الاغلبيه بل كذلك المعارضه، لان لديها دور كبير. ولكن في غياب ديمقراطيه لا يمكن نتحدث على معارضه حقيقيه. سؤال اخير استاذ. بالنسبه للوضعيه ديال الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان، بالرغم من التضييق ديال المخزن، الان عندنا تقريبا 80 فرع ما عندوش وصل ايداع، لكن الشرعيه ديال الجمعيه المغربيه غير مرتبطه بقرار اداري من اجل وصل الايداع، بل هي تاتي من العمل ديالها اليومي. المشروعيه ديالها جايه من النضال ديال المناضلات والمناضلين ديالها. لا ممكن ان نقول على ان الجمعيه الان تتعرض لمنع او لحظر عملي، لان فاش كنوصلوا ل 80 فرع ديال الجمعيه ما عندوش وصل الايداع لا يمكن ان نسمي هذا الا حظر عملي. لكن بالرغم من ذلك الجمعيه مستمره كما كانت في 79 ستستمر، وواهم من يظن على ان الجمعيه ستزول. شكرا دكتور.